الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم سبحان الله سبحان الله ورددناه أسفل سافلين سبحان الله إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات سبحان الله ولهم أجر غير ممنون وما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين صدق الله العظيم करीना कमान बंदे जहान दे करीना कमान सदा नहीं रहना इत्थे किसे इंसान वे बड़े बड़े आनू मौत ने छो